كتاب ده ولا راجع من التالت ده، ولا ده شكله حلو، ده هيكون لمم لي الماده كويس. هلحق اراجع كل ده ليله الامتحان؟ طب ما الكتاب ده كويس، بس راجع منه ازاي كل ده ليله الامتحان؟ ولا راجع من الكتاب ده؟ لا انا مش عارف العلوم المتكامله هعمل ايه فيها ليله الامتحان. الماده صعبه وكتيره ومش بتلم لوحدها وفيها اسئله وفيها تفاصيل كتير والكتب معايا كتير والملازم، بس انا مش عارفه اعمل ايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ طلاب اولى ثانوي محتاسين الفتره دي عشان خلاص الامتحانات الاسبوع الجاي، وكل ماده يعتبر قبليها نص يوم كده، يعني يوم صغير مش اللي هو يوم كامل، وعندهم الماده الجديده بتاعه العلوم المتكامله فمحتاسين فيها. طب احنا نعمل فيها ايه؟ طب نرجعها ازاي ليله الامتحان؟ بصوا بقى، الناس معظمكم عارف ان انا مدرسه فيزياء، بدي تانية ثانوي اولى ثانوي، كنت بدي السنه اللي فاتت، والسنه دي شغاله علوم متكامله سنه اولى وفيزياء لتانية وثالثه. فان شاء الله احنا عملنا كده مراجعتين ليله الامتحان وتقدر تلم بيهم الماده، حتى لو انت اللي هو لسه مش بادئ اي حاجه. المراجعتين هيكونوا تفاصيلهم ايه او اللي هم ايه النظام، كل حاجه هتبعته على الرقم بتاع الواتساب ده وهيقول لك كل التفاصيل. ده راي زمايلنا بتوع السنه اللي فاتت، كان عندنا ماده الفيزياء ولمينا الفيزياء في 4 حصص كلها وما سيبناش فيها اي حاجه، وبسم الله ما شاء الله كلهم كانت درجاتهم روعه بجد ما شاء الله. هسيب لكم الفيدباك بتاعتهم عشان تبقوا عارفين. الكورس بتاعنا هيكون هم حصتين تقدر ان انت تتفرج عليهم ليله الامتحان وتقدر ان انت تلم منهم الدنيا. ان انت تكون داخل الامتحان عارف شويه حاجات احسن ما انت تكون مش داخل عارف اي حاجه وما تحلش وتضيع عليك الدنيا بسبب ان انت مثلا حاطط قصادك كتب ومش عارف تبدا منين، ولا ده الكتاب ده كبير وده مش عارف هلخصها لوحدي. فانت الوقت ان انت هتقعده لوحدك في البيت مش هتقدر تلم نفس الكم اللي المدرس هيلمهولك، لان هو عارف المنهج بتاع طول السنه، عارف الامتحان ممكن يجي طريقته ازاي. كل ده ان شاء الله الناس اللي هتشترك بيكون معانا ملزمه مراجعه بنبعتها لك PDF مع اللينكات بتاعه الفيديوهات بتاعه ليله الامتحان. بتطبع الملزمه دي او يعني تشتغل منها PDF زي ما هي على التليفون، وتبدا ان انت تتفرج كمان على الفيديوهات معاها. ده مع ده هيلم لك الدنيا، وان شاء الله هتلاقي ان انت دخلت الامتحان جبت درجه كويسه وحليت، وكل ده وانت عملت شويه مجهود بسيط. سعر الحصتين بتوعنا بيكونوا اقل من اي حصه بره، مش اللي هو حاجه عاليه، لا بيكون بسعر رمزي عشان الناس كلها تقدر تشترك وعشان الناس كلها تستفاد، وده هدفنا الاصلي. الرقم بتاع الواتساب ده هتبعت بس رساله انا عاوز تفاصيل الاشتراك في الحصتين بتوع العلوم المتكامله اللي هلم بيهم العلوم المتكامله. احنا هدفنا ان انت بس ده هو ايه، تلم الدنيا كده وما تكونش محتاس واللي هو مش عارفه اعمل ايه ومصعب الدنيا. لا الدنيا سهله وكويسه وكل حاجه، بس انت محتاجين منك بس ان انت تذاكر معانا شويه ليله الامتحان. انت ما ذاكرتش وضيعت اللي فات مش مشكله، مش هنقعد نبكي ولا هنعمل ايه مش عارفه ايه، لا احنا نحاول نعوض ده ونحاول ان احنا نذاكر. زي ما قلت لكم الناس اللي عاوزه تشترك هتبعت هنا الرقم ده على طول وتقولوا بس التفاصيل وهو هيبعت لكم كل حاجه. بالنسبه طب احنا لو في سؤال واقف معانا نعمل ايه؟ برضو انتوا بعد ما بتشتركوا الرقم اللي معاكم بتاع الواتساب ده انا برضو برد عليه وبرد على كل الاسئله اللي موجوده. فان شاء الله ربنا معاكم وتخرجوا من فتره الامتحانات دي ان شاء الله مبسوطين يا رب، وكلكم تكونوا مفيش اي مشكله. ولو عندكم اي مشكله عايزين الموضوع نعمل عنه فيديو فتره الامتحانات ده، اكتبوا لي السؤال بس في الكومنتات وانا هرد عليكم. يلا اشوفكم.